السلام عليكم. جبنا لكم فيديو جديد وحلو يفيد لاهل الطيور. شلون يفيد؟ شلون يفيد؟ هاي الحبوب تجيبها من صيدلية، هاي بشري للبشر، وهذا انتر ستوب مال اسهال، وهذا فلايجين تجيبه من الصيدلية. حبايتين من هاي، حبايتين من هاي، تطلعهن بهاي الطريقة، اثنين باثنين، حبايتين بحبايتين، ذني 4. شو تسوي؟ خليهن بسليفون، هاي الطريقة، خليهن بالسليفون حتى شنو تدقهن وتخليهن بالقلاص مال المي. هذا كلش يفيد، ترى انا جربت، لو ما مجرب ما نزل فيديو. هذا خليته بهاي الطريقة، دقيته، شغلته سهلة، راح يصير مثل التراب. دقيته، ترجع تجيب قلاص مال مي، إذا مي حار بعد أحسن حتى بسرعة يموت، هو أصلا صار تراب. شوفوا الذبة بالمي، دبيته، شو تسوي له؟ شوية تخوطه، هذا تخليه بالدبة مال مي، درته، ترجع تعطيهن اياه يوم كامل، لان احنا شتاء مو صيف، ما يشربن هواي. خليته بهاي الطريقة، لا تستغربون عن قبغ مال الطور، هذا انا مسويه هي والدبة، منزل فيديوهات. فهذا المي راح يبقى يوم كامل يشربن منه، جربوه شوفوا، يوم كامل الشيله عبر يوم ما بيهن شي خلاص، بعدهن عيده يوم كامل، صدقني كلهن راح يطيبن، لان هن مستبردات. وهاي الطيور قدامكم كلهن ما بين شي، واحد صحصحن وشوية طلعتهم بالشمس، صحن وتنشطن وكل الزين صحتن. جربوا من الصيدلية، 2 شريطين ب1000 دينار، وأنا بالخدمة تدللوا.